الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم بارك على محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد. اللهم صل وسلم كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم. اللهم بارك على محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم صل على محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد. اللهم بارك على محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد. السلام عليكم يا رسول الله. السلام عليكم يا سيدي يا مكي يا مدني يا رسول الله. السلام عليكم. السلام عليكم يا مكي يا مدني يا رسول الله. السلام عليكم يا رحمة العالمين. السلام عليكم ورحمة العالمين يا سيدي يا مكي يا مدني يا رسول الله. آسيا يا سيدنا तस्वीर ने उनके बच्चों की तरफ से सबकी तरफ से सलाम है। शादी की तरफ की तरफ सलाम है। आपकी बारगाह में उनका सलाम को फरमाइए, फरमाइए वाले का रहम फरमाइए, अल्लाह रहम फरमाइए। السلام عليكم يا مكي يا رسول الله.